السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا واحد الدرس عنده واحد الخصوصية مهمة بزاف بالنسبة لإليستراتور، بالنسبة للفوتوشوب وبالنسبة للإنديزاين، اللي هو لو كونتور بروغريسيف، واللي تنحتاجوه بزاف ديال لي طرافو ديالنا سوا سور إليستراتور سوا سور فوتوشوب سوا سور إنديزاين. دونك غادي نديرو اون كومباريزون ديال لو كونتور بروغريسيف كيفاش يتخدم سور إليستراتور، كيفاش يتخدم سور فوتوشوب، وكيفاش يتخدم سور إنديزاين. دونك بسم الله نتوكلوا على الله، غادي ندوزو نخدمو لو كونتور بروغريسيف سور إليستراتور. فوالا دونك انا جي ديجا بريباري هاد لو بلان دو ترافاي ديالي. داكور دونك عندنا هنايا سي لو فون. لا طاي ديال لو دوكيمون ديالنا سي خديت فورما A4 بيزاج. فوالا فيشيي باش نعرف لا طاي ديال لو دوكيمون ديالي، فورما دو دوكيمون. دونك سي لا طاي ديال الفورما. هنا نديرو موديفي البلان دو ترافاي، تعطيني لي ميزور ديال الفورما ديالي، فورما A4. فوالا هي هادي. داكور جو فاليد. لا بغيت نفيكسي هاد لو فون تندير كونترول 2 بور فيكسي لو فون. وباش نابليكي لو كونتور بروغريسيف سور لوجيسيال ديال إليستراتور على هاد ليماج هادي، تنمشيو لو منو افي سبيسيال كونتور بروغريسيف. دونك هنا فين كاين لو كونتور بروغريسيف تنمشيو لو منو افي سبيسيال كونتور بروغريسيف. الوغ ملي تنكليكي على كونتور بروغريسيف تعطيني هاد لي ميزور كي سون ديجا بريباري، اللي ديجا خدمت بهم في ان اوتر اكزومبل افون. دونك حنايا نديرو ابيرسو. ملي كندير ابيرسو تلاحظوا بان ليماج دخلت اون بروغريسيف سور في ليماج، ولا تيبان ليا لو فون ديال لاغيير بلان. دونك هنايا يمكن ليا نزيد لو غيون ديال لو كونتور بروغريسيف. فوالا تلاحظوا معايا بان تزيد ياخذ من ليماج اون بارتي من ليماج، وتتولي ليماج كوم سي لي فيزيوني دون هاد لاغيير بلان. نزيدو مازال. ها هو شوف هنايا شي كل ما طلعت لو غيون كل ما تيدخل في ليماج وتيردا اون ديغادي ولا اون كونتور بروغريسيف. داكوغ يعني تولي هنايا بحال بريسك ترونسبارون. داكوغ وهنايا تتولي بحال الشكل ديالها ضبابية الشكل من الجناب ديالها. هنا نمشي نقص من لو غيون حيت كتير بزاف خدام ليماج بزاف، نقص منه شويه. فوالا هي اللي تتبان لي ليماج اي جو فاليد. دونك بالنسبه لو كونتور بروغريسيف سور إليستراتور elle est très simple et n'est pas beaucoup développée par rapport للفوتوشوب و InDesign. داكوغ غادي نشوفو ان شاء الله لو كونتور بروغريسيف سور فوتوشوب فيه بليزيور كا. Et aussi sur InDesign, tu as fait plusieurs cas. Elle est beaucoup plus développée sur InDesign que sur Photoshop ou Illustrator. Donc Illustrator fait juste هاد لا باليت هادي وتعطيني هاد لو كونتور بروغريسيف من هنايا وندير لو شونجمون. الوغ هنايا بغيت نتي لكم الانتباه ديالكم بان هنايا عندي ديجا لو كونتور بروغريسيف ديجا ابليكي. الوغ علاش نعاود ابليكي هنايا يدخل ليا في ليماج بزاف. دونك هنايا ما غاديش ندخلوا ليه من هنايا. في هذه الحالة تمشيو للباليت اسبي، باليت اسبي وتعطيني لو كونتور بروغريسيف باش يمكن ليا بوغ غيابليكي لو كونتور بروغريسيف. دونك هنايا بالنسبة لو كونتور بروغريسيف ملي تنبغي نابليكي اون دوزيام فوا ولا هناك باغ اكزومبل بغيت نقص هكذا جو فاليد اوكي. داكوغ هنايا اللي جيت باغ اكزومبل ما مشيتش للباليت اسبي وجيت لهنا المنيو افي spécial contour progressif. ملي تنبغي نابليكي تيقول لي ceci appliquera une autre instance de l'effet. Donc pour définir l'effet sélectionné, cliquez deux fois sur son nom dans le panneau aspect. D'accord. Donc في هذه الحالة تمشيو للبانو aspect وتندير هنايا دبل كليك وتدخلني لهاد لا بواط دو ديالوج ديال لو كونتور بروغريسيف وندير لو شونجمون سوا نزيد سوا نقص. داكوغ دونك جو فاليد. نمشيو ندخلو للفوتوشوب.
دونك وهادو كلهم اللي تنخدمهم سي فوتوشوب سي سي 2019 إليستراتور سي سي 2019 et aussi InDesign سي سي 2019. هنايا كاين عندي 4 ديال الحالات ديال لو كونتور بروغريسيف. داكوغ. البروميي كا هنايا باغ اكزومبل بغيت نسيليكسيوني هاد ليماج ولكن الحواف ديالها يكونوا على شكل كونتور بروغريسيف. هنايا نمشي ناخد لوتي دو سيليكسيون. بالنسبه للكالك ديالي نتحط في ليماج ديالي اللي هي هادي ليماج ديالي تتبان لي اون اوبجي ديناميك. غنكليكو عليها افيك بوطون دروا. داكوغ. وغندير بيكسيليزي لو كالك. حيدنا ليها ليفي ديال لوبجي ديناميك. داكوغ. ونمشي ناخد لوتي دو سيليكسيون ونسيليكسيوني هادي. مي افون ما نسيليكسيونيها جو دوا بريباري مون كونتور بروغريسيف اللي هو هذا. وهنا باغ اكزومبل غادي نمشي نعطيها 50 لو ريون ديال لو كونتور بروغريسيف. جو تاب اونتري pour valider ونجي لهنايا نسيليكسيوني هاد الوازو ديالي بحال هكذا. فوالا. وغادي ندير كونترول سي كونترول في كونترول سي اي كونترول في. فوالا. هو يعطيها ليا في ان نوفو كالك. فوالا هي هادي. نحيدو نماسكيو هادي نحيدو لها لوي وتلقاو بان لا سيليكسيون تمات افيك ان كونتور بروغريسيف كو جي ديجا بريباري افون. داكوغ. هذا لو بروميي كا اللي هو ديال لو كونتور بروغريسيف سور فوتوشوب. ندوزو لو دوزيام كا. بالنسبه لهاد لو كا عندي هاد ليماج وبغيت ندير لها حتى هي لا سيليكسيون افيك لو كونتور بروغريسيف. هنايا اون فا لابليكي افيك لا ميثود ديال لو ماسك دو فيزيون. غنجي لهنا باغ اكزومبل وندوبليكي هاد لو كالك ديالي بكونترول جي او بيان اولا نحيد له هاد لو فيروياج. داكوغ. سوا جو لو غليس سور نوفو كالك وتعطيني اون اوتر كوبي ديالو. فوالا. هو عطاني اون اوتر كوبي ديالو. ونجي لهنا ناخد لوتي دو سيليكسيون ونطراسي اون سيليكسيون ديالي بحال هكذا. فوالا. انا تنكليك على لا بار ديسباس باش نديبلاسي لا سيليكسيون ديالي تنشوف الشكل اللي بغيت انايا. فوالا. ها هو دار لي لا سيليكسيون ديالي هنايا ها هي. ونكليك على لو ماسك دو فيزيون. فوالا. اجوتي ان ماسك دو فيزيون لافوبول تعطينا ديك لو نون. خصنا نقراهم ضروري باش كومسا نعقلو عليهم. جو كليك على ماسك دو فيزيون وتعطيه ليا هنايا. دونك في هاد الحاله هنايا بوغ ابليكي لو كونتور بروغريسيف تندير دوبل كليك على هاد لو ماسك دو فيزيون ديالي وتيدخلني في لي بروبريتي ديال لو ماسك دو فيزيون. وهنايا عندي كونتور بروغريسيف. غنزيد في لو كونتور بروغريسيف ديالي بحال هكذا. فوالا حتى 40 ولا 50. فوالا 56. داكوغ. ونرجعو ليماج ديالنا هنايا وغادي نمشي نابليكي عليها لو فيلتر في لو غوسيان. لو غوسيان. فوالا. انتم تلاحظوا معايا بان لو كونتور بروغريسيف ا ايتي بيان ابليكي في لو ماسك دو فيزيون. هنايا جو فاليد. لا بغيت نديبلاسي هنايا لا هو الابليك لو فلو غوسيان على هاد لو فون. فوالا. هاد ليماج كلها عطيتها لو فلو غوسيان مي هاد لو ماسك دو فيزيون تيحدد لينا لو كونتور بروغريسيف ديالو افيك لو كونتور بروغريسيف. يعني ما تخليليش لو فلو تيدوز عندي هنايا بهاد لو كادر لو سيركل بلون. هنايا يمكن لي نديبلاسي افيك لوتي دو ديبلاسمون لو ماسك دو فيزيون ديالي. ها هو كلو تيديبلاصا. سي باغ اكزومبل بغيت نديبلاسي غير ليماج بوحديتها تنحيد هاد لو شيناج. فوالا. يمكن لي نديبلاسي ليماج على الانتيريور ديال هذاك لو ماسك ديالي. داكوغ. دونك سولون لو بيزوان. وهاد لو شيناج هو اللي تيشيني بين ليماج و لو ماسك دو فيزيون ديالي. دونك هادي لا دوزيام ميثود ديال لو كونتور بروغريسيف سور فوتوشوب. هنايا درناها افيك اون ايماج في لاغيير بلون. لو troisième cas غادي نديروها افيك اون ايماج اون arrière plan
et aussi avec le masque de vision. هنا نديرو le fond اللي هو en arrière-plan. دونك هنايا لاحظتي le fond هو طبقت عليه هاد لا كولور، وهاد لا كولور مين تنجيبها حاولت ناخدها من لو فون ديالي هنايا. باغ اكزومبل باش يمكن لي ناخد اون كولور من لو موديل ديالي تنمشي نكليكي على هنا وتيعطيني هاد سيليكتور دو كولور، نجي لهنا تنخرج نحاول ناخد لا كولور اللي بغيت انايا. باغ اكزومبل من هاد لابارتي ديال هاد لي زوازو اي جو فاليد ونجي لهنايا وندير الت سوبريمي باش يكولوري ليا لو فون بهاد الشكل هكا. اوكي دونك هنايا غنخلي هادي وغنمشي ناخد لا سيليكسيون ديالي لوتي دو سيليكسيون بحال هكذا. دونك قبيله درناها افيك ليماج في لاغيير بلون، هنا سي لو فون اللي كاين في لاغيير بلون. ها هي لا سيليكسيون ديالي درتها على هاد لي زوازو ديالي هكذا، وغنمشي نكليك على لو ماسك دو فيزيون. ها هو عطاني لو ماسك دو فيزيون ديالي بحال هاد الشكل هكذا. داكوغ دونك هنايا اون يوتيليزون توجور لو ماسك دو فيزيون في لاغيير بلون. داكوغ هنايا لاغيير بلون خلينا هنايا خلينا اون ايماج لاغيير بلون نشوفوا هيا نرجعوا ليها. فوالا خلينا ليماج لي اون لاغيير بلون درنا لو فلو غوسيان. هنا درنا لو فون يمكن لي نشونجي هاد لا كولور هادي، نوجد هاد لا كولور ناخذ باغ اكزومبل هذا جو فاليد وندير الت سوبريمي pour remplir avec la couleur ديال le premier plan. Alt supprimé. D'accord. Le quatrième cas اللي هو هنايا غنحطو في ليماج ديالنا ندير بوطون دروا بيكسيليزي لو كالك باش نحيد هذاك الاوبجي ديناميك وناخذ لوتي دو سيليكسيون. جو في سيليكسيوني هذه على الشكل هكذا، تنكليكي هنايا على لا بار ديسباس باش نديبلاسي ما سيليكسيون على الشكل هكذا. داكوغ هنايا اون فا ابليكي اميليوري لو كونتور. داكوغ غنكليكيو على اميليوري لو كونتور وهنايا كيعطيني في لوبسيون ولا في هاد لابواط دو ديالوغ اميليوري لو كونتور. ها هو عندي لو كونتور بروغريسيف، غنزيد في لو كونتور بروغريسيف حتى لا موتي تقريبا 50 اي جو فاليد افيك اوكي. داكوغ وهنايا je vais inverser la sélection vers l'extérieur. Donc pour inverser la sélection vers l'extérieur, c'est intervertir CTRL SHIFT I, CTRL majuscule I. Donc voilà, CTRL SHIFT I. وتعطيني la sélection vers l'extérieur. là لاحظتوها معايا وهنايا je supprime avec l'extérieur. Voilà, j'ai cliqué sur le bouton supprimer وتعطيني l'image ديالي بحال هادشكل هكذا. CTRL D pour désélectionner حيد هاد لا sélection. Avec l'outil de déplacement يمكن ليا نديبلاسي l'image ديالي avec le contour progressif ويمكن ليا نمشي نشونجي لا كولور ديال لو فون. ندير الت سوبريمي بغيت نديرها بحال هادشكل هكذا، اولا ندير دوبل كليك ونمشي ناخد واحد لا كولور من لو فون ديالي هنايا باغ اكزومبل بحال هكذا ولا هكذا. نو جو بريفير هاد لا كولور هادي. فوالا دوغي هادي شويه دوغي زوينه. جو فاليد جون كانار الت سوبريمي اي كونترول دي بالنسبه لا سيليكسيون. داكوغ دونك هنا شفنا لي 4 كا. هنايا افيك لا سيليكسيون اوتي دو سيليكسيون، هنايا افيك ماسك دو فيزيون et l'image au fond, ou aussi avec le masque de fusion avec le fond en arrière-plan avec les couleurs, ou avec améliorer les contours l'image et le fond en couleur. Il y a une image si on veut changer le fond avec une image. D'accord. Donc هنايا هضرنا دابا على فوتوشوب. نمشيو ندوزو لإنديزاين CC 2019. دونك هنا بالنسبه لإنديزاين CC 2019 elle est très développée في بالنسبه لو كونتور بروغريسيف. كاينين عندي 3 كا ديال لو كونتور بروغريسيف. داكوغ دونك هنايا غادي نمشي ندير واحد لو فون اون اريير بلون، نمشي للكاباري وناخد واحد لو فون، ناخد ان ريكتانغل وندير ان ريكتانغل. فوالا نشدو من هنايا بحال هكذا
ونمشيو نشونجيلو لا كولور ديالو ونديرها par exemple بهاد لو روج فونسي كوم سا باش يبان لينا لي في مزيان ملي تيكونوا لي كولور فونسي. غنمشي للبروميير ايماج. دونك لو بروميير كا اللي هو لو كونتور بروغريسيف سامبل. فين تلقاوهم في افي، ها هما اف اكس سي لو كونتور بروغريسيف سامبل و لو كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل et le contour progressif dégradé. D'accord? يمكن لنا نلقاو عندي هنا objet effet, d'accord, ونلقى le contour progressif simple, contour progressif directionnel et contour progressif dégradé. Ok? Ou bien نمشيو للفenêtre. نمشيو للفenêtre عندنا هنايا. فوالا نمشيو لا باليت effet ونلقاهم هنايا كلهم بالنسبة لي زيفي ديالنا كلهم مجموعين في هاد لونطرو هذا. داكوغ؟ دونك هنايا لي زيليمون اللي غادي نطبق على لوبجي ديالي. ها هادو سي لي مود وهنايا لوباسيتي. داكوغ؟ سي لا باليت ايفي. اوكي دونك هنايا نسدو هادي ونمشيو نابليكيو لو كونتور بروغريسيف. اولا اون فا سيليكسيوني ليماج ونكليك على اف اكس. ها هو عندنا هاد لو راكورسي ونكليك على الكونتور بروغريسيف سامبل اللي هو مشابه مع إليستراتور. دونك الكونتور بروغريسيف سامبل ما فيهش بوكو دو شونجمون، تعطيني لو شونجمون من لي كاتر كوتي. داكوغ؟ لازت هنايا بالنسبه للكونتور بروغريسيف غندير ابيرسيو اللي ديجا اكتيفي ونزيد هكذا. لاحظتيو بان تعطيني لو كونتور بروغريسيف من لي كاتر كوتي بحال اللي كان تيعطي لينا سيغ إليستراتور. هذا بالنسبه للبروميي كا. وهنا كاين بالنسبه هذا نزيد شويه هكذا. بالنسبه للميغري لا هنايا تعطيني يزيد في ليفي ديال الكونتور بروغريسيف. داكوغ؟ وبالنسبه للونغل هنايا سوا بوينتو الا بغينا يكونوا بوينتو بالنسبه هنايا ولا اروندي لي كوين هما تيبانو لي اروندي هنايا او بيان ديفيوز. دونك يكونوا بحال هكذا ديفيوز تيكون احسن. بالنسبه للو بروي تعطيني هادوك لي طاش. فوالا لاحظتيو تعطيني ان جولي ديزاين بالنسبه ليماج ديالي. داكوغ؟ الوغ جو بريفير انايا حتى هذا تعطيني دي طاش بلو روج بحال هكذا تا هو سي ان جولي ديزاين. الوغ هنايا نخليوها في لو كا نورمال بحال هكذا et je valide avec OK. ندوزو هنايا لوطر بلان دو ترافاي لوطر باج وهنايا غادي نمشيو نابليكيو لو كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل. بالنسبه لو كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل il est très important parce que تعطيني plusieurs possibilités. غادي نمشيو لهنا لو كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل. بالنسبه لو كونتور بروغريسيف تعطيني نابليكي لو كونتور بروغريسيف سوا من لو هو او لا لو با، ولكن ا كونديسيون نحيد لو شيناج. بحال دابا الا بغيت من لو هو غنمشي لهنايا ندير باردون هنايا جي با سيليكسيوني ليماج. لاحظتوا معايا بانها هي شنو هاد المساله هادي ان جي با سيليكسيوني ليماج ما عطينيش لابيرسيو هنايا. دونك ملي توقع لك هاد المساله هادي عرف بانك فو نافي با سيليكسيوني ليماج. جانول نمشي نسيليكسيوني ليماج ديالي. داكوغ؟ عاد نمشيو ل اف اكس نمشي لكونتور بروغريسيف ديريكسيونيل. هنايا تعطيني لابيرسيو. داكوغ؟ اون فوا يبان لك ما كاينش لابيرسيو عرف انك vous avez oublié de sélectionner l'image. OK دونك هنايا on a désactivé le chaînage ونمشيو نشوفو من لو كيفاش نسميوه لو كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل من لو كوتي اللي بغيتي. داكوغ؟ وهنايا الا مشينا اكتيفينا لو شيناج تعطيني 18 عليهم كاملين من 4 كوتي تيولي لكم ان كونتور بروغريسيف سامبل. داكوغ؟ نمشيو نديرو 0 هنايا. فوالا و تي ابليك على لي 4 كوتي. بغينا من لو با باغ اكزومبل نحيد لو شيناج. فوالا ها هو من لو با بحال هكذا. دونك نخليه في 0 توجور. هنايا تنشوفو دونك هنايا عاوتاني نرجعو هادي لا غوش ديالو. فوالا و لا دروات. انا باغ اكزومبل بغينا نديرو لو كونتور بروغريسيف غير من لي دو كوتي من هنا ومن هنايا. انا نمشي ندير 15 هنايا
وهنا 15. Voilà, et je valide avec OK. Donc voilà, on a appliqué le contour progressif ديالي من هذا الكوتي من هذا الكوتي على حسب لو بيزوان ديالي. داكوغ؟ بطبيعة الحال حتى هما راه كاين عندهم هنايا بالنسبة للكونتور بروغريسيف. إذا دخلت تلقى عندك هنايا لونغل ولا لو بغوي. بغيت نابليكي لو بغوي ديالي ها هو شي تعطيني هاد سان جولي ديزاين. داكوغ نخليوها. وهنا لونغل لا بغيت انفيرسي لو سونس. حتى هو تعطيني دي شونجمون. اي لو ميغري بحال اللي شفنا فايلا باش ندخل فيها هنايا نقص ولا نزيد. داكوغ هادو دونك هنا نخليهم هنا تو لي بور ولا بور دانترلينياج بالنسبه للجناب ديال ليماج ديالي. اي جو فاليد افيك اوكي. لونغل هنايا نخليه هكذا باش يبقى هاد لي كوتي هادو. اي جو فاليد افيك اوكي. داكوغ دونك هذا سي لو كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل. ندوزو هاد لا باج الثالثه وهنايا اون فا ابليكي لو كونتور بروغريسيف ديغرادي. نمشيو اف اكس كونتور بروغريسيف ديغرادي حتى هو il est très très important. Donc toujours j'ai oublié de sélectionner l'image. Donc fx contour progressif dégradé. Voilà. لاحظتوا معايا بان le fond il laisse apparaître l'image et هنايا تعطيني l'opacité à 0 في هذا لوندغوا ديال هاد ليماج ديالي. سي باغ اكزومبل انايا هنايا نجيب هذه هنايا في هاد لوندغوا و جو في اجوتي une autre icône هنايا ونمشي نزيد ليها في لوباسيتي ديالها. ولاحظتوا معايا بان هذه لاحظتوا بان تعطيني واحد لا ترونسبارونس ونمشي نشونجي لونغل باغ اكزومبل وتندير عندي هنايا بحال واحد الفتحه تتكون في ليماج وتتبين لي لاغيير بلون. سي باغ اكزومبل انايا غنخليها بحال هكذا بغيت نزيد اون اوتر من الفوق هنايا نجي لهنا هكذا نخلي هادي هنا وهادي حتى هي نهبط لها لوباسيتي ديالها ونزيد هنايا اون اوتر ونزيد لها لوباسيتي ديالها. فوالا دونك هادي نجمع هنا وهادي تجمع هنايا. عرفتيو فوالا وتعطيني هاد الشكل هكذا. جو فاليد نمشي لو فون هنايا نشونجي لا كولور ديال لو فون ناخدو لا كولور فيرت ولا هاد لو بلو. نمشيو ناخدو لا كولور هاد لو بلو هذا ويدير لي لو شونجمون. وهنايا لاحظتيو ها هو لا كولور ديال لاغيير بلون اللي خارجه في ليماج افيك لو كونتور بروغريسيف ديغرادي. داكوغ الوغ هنايا نجي لهنايا الكونتور بروغريسيف ديغرادي ها هو. دونك باش نعرفو بان الي بيان ابليكيت هو اللي حاليا مكونشي عندي هنايا. داكوغ دونك هنايا يمكن ليا نحيد هذا داكوغ وهذا ونخلي غير هادي وهادي يمكن ليا نديبلاسيها في لوندغوا اللي بغيت انايا. نخلي هاد الفتحه بحال هكذا سي ان جولي ديزاين يمكن ليها تعطيني. سينون نحيد هذا ونخلي غير ديغرادي في هاديك لوندغوا ديال اللي بغيت انايا. داكوغ دونك هنايا غادي نجيبها في لو سونتر باش يبان هنا غادي اون ديغرادي. يمكن لي نقص بحال هكذا جو فاليد ويمكن ليا نخدم بهاد لوتي هذا ها هو اوتي كونتور بروغريسيف ديغرادي. دونك كل ما درت ان كليك غليسي ها هو هنا نزيد يعطيني الكونتور بروغريسيف. الا درت ان كليك غليسي غير قصيره ما طويلاش بزاف تعطيني هنايا لا بارتي اللي هي اون نوار تتبقى باينه لا بارتي اللي هي اون بلون تتكون ترونسبارون. دونك هنا ان كليك غليسي برولونجي تعطيني بحال الشكل هكذا لو كونتور بروغريسيف سوا هكذا سوا هكذا. داكوغ ولا في لوطر سونس على حسب لو بيزوان ديالي. داكوغ سي لو كونتور بروغريسيف. هنايا غادي نمشيو نشوفو لو بيزوان ديالنا باغ اكزومبل في لو كا ديال اون ايماج deux images qu'on va fusionner entre eux. غادي نمشي لهادي غادي ندير فيشي امبورتي
فوالا نجيب هاد ليماج هادي باغ اكزومبل، بحال هكذا داكوغ، نحط هادي هنايا وندير فيشي امبورتي هنايا، اون فا امبورتي لوطخ ايماج حتى هي هادي، كونترول زد. لاحظتوا بان كانت سيليكسيوني الا رومبلاسي، ندير كونترول زد ونعطيها لي هكذا، وهنا غندير واحد لا فيزيون اونتر لي دو زيماج بهاد الشكل هكذا افيك لو كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل. دونك غنحط لي دو زيماج ديالي هما تيبانو عندي بهاد الشكل هكذا. الوغ باش يوليو تيبانو فيزيوني مع بعضياتهم، غنسيليكسيوني هاد ليماج وغندير اف اكس كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل. الوغ هنايا نحيد لو شيناج ونمشي نشوف لاكوش ديال هنايا اللي هو هاد، هاو هاد لابارتي هاو تتبان. نبقى غادي بحال الشكل هكذا، فوالا جو فاليد ونعاود نمشي لوطخ ايماج حتى هي غندير لها اف اكس وندير كونتور بروغريسيف ديريكسيونيل لو كوتي دغوا ديالها، ها هو تيبان عندي هنايا تينقص وتولي ليماج فيزيوني مع بعضياتهم بحال هالشكل هكا. فوالا دونك مندخلش بزاف باش ميبانليش شنو جو فاليد، فوالا. وهنايا تيبانو لي دو زيماج فيزيوني مع بعضياتهم. الا بغيت نحيد هذا تنمشي لافيشاج ماسكي لو كونتور دو بلوك باش ما يبقاش يبان لي هذاك لو كونتور دو بلوك، تيمكن لي نماسكيه في افيشاج وتنماسكي لو كونتور دو بلوك. دونك فوالا هذا هو ما يتعلق بالكونتور بروغريسيف في إليستراتور وفوتوشوب و إنديزاين. تنتمنى ان الدرس يكون واضح وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي. هذاك لابونمون ديالكم راه هو تنعتبره عباره عن تشجيع ليا انني نزيد نعطي ونعطي في هذا الدومين هذا ان شاء الله. ولا كان شي كومونتير خليوه ليا في صندوق الوصف، ولا شي تساؤل خليوه ليا في صندوق الوصف وانا نحاول نجاوب عليه في الدروس القادمه ان شاء الله. وبيان سور ان بوتي لايك ديالكم حتى هو تنعتبره تشجيع من عندكم ان شاء الله. دونك تنتمنى انكم تشاركوا في القناه ديالي. دونك تنشكركم على حسن التتبع ديالكم وتبارك الله عليكم، والى الدرس القادم ان شاء الله.